بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا أنيس تعاليت يا مؤنس، سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل، سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير، سبحانك يا حفي تعاليت يا ملي، سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود، سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار، سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور، سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ، سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال، سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق، سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق، سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع، سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع، سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال، سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي، سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر، سبحانك يا غني أجرنا من النار يا مجير، سبحانك يا غني أجرنا من النار يا مجير، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله الحمد لله الله أكبر، لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور، لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم، لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت، لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة، لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة، لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت، لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم، لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب، لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد، لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا،
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم أنت إن قطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك. يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرفه عني واصرفه عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. سبحانك يا أنيس تعاليت يا مؤنس، سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل، سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير، سبحانك يا حفي تعاليت يا ملي، سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود، سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار، سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور، سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ، سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال، سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق، سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق، سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع، سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع، سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال، سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي، سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر، سبحانك يا غني أجرنا من النار يا مجير، سبحانك يا غني أجرنا من النار يا مجير. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله الحمد لله الله أكبر، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا
إله إلا الله سبحان الغفور الشكور لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم أنت إن قطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب اللهم إني أستغفرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري عاجله وآجله فاصرف عني واصرفني عنه وقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني